معليش يا خاوة بالغلط والله. ولد تعال تعال وري أمكم أنا الحين أبيك تعزيزين الناس. البابرون أوريك البابرون أنت تتمنى الكبار كل أزين أمك. طيب هلا ياسر. تفضل بيتزتك يا حبيبي. وتراني انا خلاص سامحتك على كل المواقف اللي قبل، يعني لازم نفتح صفحه جديده، انت شايف الوضع كذا يعني ما يصلح. تفضل تفضل. طيب لا لا ابد طال عمرك، خذ البيتزا وانا رايح والله عندي شغل. سلامات يا ابو. وش فيك؟ امي ماتت يا ياسر. تفضل تعال تعال ابن الحلال تعال تعال. الله الله يرحمه ان شاء الله. تعبتها معي تعبتها معي يا ياسر، بس قبل لا تموت قالت لي يا ولدي رح انا راضيت عليك، تحقق ربي بيسامحني بعد اللي سويته فيها. والله يعتمد صراحه، ما اقدر اضمن لك شيء. ما كان فيها شيء والله ما كان فيها شيء، قامت تصلي الظهر وتسبح وتهلل وبعدين قامت تدعي، دعت لي انا. والله غريبه صراحه. انا بعد استغربت، وصتني قالت لي يا ولدي رح تسمح من كل واحد انا اخطيت في حقك. لا لا كذا بتطول، بتلحقها عرفت وتموت معها وانت ما تسمحت منهم كلهم، واجد ترى مو بشوي. ما هي مشكله، هذه وصية الوالد الله يرحمها، أنا لازم أطبقها وببدأ بالوصية فيك. خلاص خلاص نشوف هذا الموضوع. تكفى طلبتك سامحني. خلاص يا ابن الحلال خلاص. هذا أنت شفت ترى بديت تكسر قلبي شوي، ف يعني أنا والله إني مسامحك الصدق، والله العظيم الحين ما عاد في قلبي شيء عليك خلاص. وأمك الله يغفر لها ويرحمها، وإن شاء الله إنها مسامحتك أهم شيء، هي هذا المهم. الله يطول بعمرك. يا حبيبي. كل معي بيتزا. ها؟ لا والله اني انها صعبه، قسم بالله ان ما اقدر ولا ودنا نكلف عليك ولا شيء. انا شكلي بقوم. يا ابن الحلال عرب ومحبه بيني وبينك. يا بحاول والله العظيم ان ما والله العظيم اني شبعان. لا لازم تاكل معي. والله اني مره ما اقدر والله العظيم. والله انت اكل. قل لي لا والله يا رجال والله مو بوقت مرجله، والله العظيم اني شبعان، والله العظيم اني شبعان، اي والله. شوف لا تناظرني كذا، لا تناظرني كذا، ترى اخر مره ناظرتني كذا امورك كانت متوتره شوي. والله ما ياكلها الا انت. حال قل لا اله الا الله، والله ما حد داري، والله ما حد داري، انا بطلع ما حد داري انك ما عشيتني عادي. شب ولا كلمه، تدخل بيتي وما ضيفك، وش يقولون عني رجال بعدين؟ ما حد داري، والله بطلع لحالي. شب ولا كلمه، تاكل البيتزا وتتقهوى وتتشهوى معي وتاكل اي فواكه معي. والله العظيم شبعان، والله معليش. ابحا والله اني متعشى، اقسم بالله اني متعشى. تدخل بيتي وما تتعشى. ابحا والله ما تتعشى. سام افتح فمك افتح فمك.